قصتنا بتبدأ مع شاب واقع بين جدارين من الحديد الحاد وبيحاول يقاوم بكل قوته عشان ينجو بحياته. الشاب ده اسمه تشان مينج. تشان كان هدفه يعدي من الجدار المميت ده وبدأ في استخدام كامل قواه، ولكن فجأة وقع على الأرض والجدار قفل عليه. وفي اللحظة دي بترجع بينا الأحداث لسبب وجود تشان في المكان المميت ده اللي يبقى جنرال الصين ليمون أمر مجموعة من رجالته تتحرك في الخفاء وتهجم على بيت عائلة تشان لما كان صغير وتخلص عليهم. وهنا ظهر شخص اسمه مينج اللي يبقى والد تشان، وبدأ في محاربة المجرمين عشان ينقذ حياة ابنه الصغير. وقبل ما المجرمين يخلصوا عليه، مينج هرب ابنه تشان لصديقه العزيز يانج وقال له يعتني بيه ويرعاه لحد ما يكبر. وفعلا يانج لما أخد تشان قرر يربيه تربية قاسية عشان لما يكبر يبقى عنده قوة تحمل شديدة. ومع الوقت تشان كبر وبقى في السن اللي هيدخل فيه المدرسة، فيانج قرر انه يدخله مدرسة شاولين، اخطر مدرسة فنون دفاع عن النفس في العالم، عشان يتعلم هناك. وبالفعل تشان دخله مدرسة شاولين وبقى تحت رعاية المعلم الاكبر سكار اخد تشان في جولة في الغابة وقال له انك لازم تنضبط والا هتتعاقب. فتشان قال له شايف الزرعة اللي في النهر دي؟ انت ما تعرفش تجيبها. فالمعلم قفز في النهر بسرعة البرق وجابها له. واول ما تشان اخدها قرر ان الزرعة دي هتبقى صديقه الاول لانه ما عندوش صحاب في المدرسة. تاني يوم لما التلاميذ اتحركت وبدأت في التدريبات، تشان كان نايم نوم عميق وما كانش عارف يقوم من السرير لحد ما استجمع قوته عشان يتدرب. ولما دخل الساحة كان متأخر جدا، فالمعلم كان هيعاقبه عقوبة شديدة، بس تشان اعتذر له لانه لسه جديد في المكان. وبالفعل التدريبات بدأت، ومن الاول تشان كان هو الطفل الوحيد بين جميع التلاميذ، وبسبب كده كل التلاميذ افتكروه ضعيف وما يقدرش يستحمل التدريبات القاسية. ولكن ما يعرفوش انه اتعلم من صغره قوة التحمل واكتسب مهارات خطيرة فاجئ بيها كل الموجودين. وبعد فترة طويلة تشان كبر وبقى وحش عنده قوة مخيفة في فنون القتال ويقدر يخلص بيها على جيش كامل لوحده. وهنا المعلم الأكبر سكار جمع كل التلاميذ وقال لهم عشان تتخرجوا من مدرسة شاولين لازم تدخلوا أخطر 3 غرف في العالم، وده هيكون الاختبار النهائي. ولكن قبل ما تدخلوا أخطر 3 غرف في العالم لازم تواجهوا مجموعة من التحديات المميتة هي اللي هتحدد مين اللي يقدر يدخل الغرف. وبالفعل التحدي الأول بدأ، وتشان اتحبس داخل جرس ضخم واتنين من زمايله فضلوا يضربوا الجرس ده بكامل قواهم. ولكن تشان صدم الرهبان بتحمله الرهيب وصموده. ولما جه دور زمايله تيمبو ويونج، الاتنين ما استحملوش التحدي لانه كان صعب جدا عليهم وخسروا فيه. واول ما تشان نجح في التحدي الاول خرج للساحة وبدأ في التجهيزات القتالية عشان يدخل تالت اخطر غرفة في العالم. وبالفعل تشان دخلها، وفي الاول ما كانش متوقع ان هيكون في حاجة ممكن تكون صعبة عليه لانه مقاتل محترف وعنده خبرة كبيرة جدا، ولكنه اتفاجئ بهجوم اسهم شرس من كل اتجاه وتحاصر حصار شديد. فقرر انه يقفل كل الفتحات بالاسهم، وفعلا قدر انه يعدي بسلام. ولكنه اتفاجئ انه اتحجز بين جدار من الحديد الحاد، والجدار بيقفل عليه بطريقة شديدة جدا. ورغم انه عنده مهارة وقوة كبيرة الا ان الجدار الحديدية كانت بتقفل عليه بسرعة. وهنا تشان ما كانش عنده اي مخرج وفكر انه يستسلم، ولكنه استخدم فن قتال سري اسمه العنكبوت وبدأ في النزول لتحت الجدار الحديدي وعرف ينجو بأعجوبة. وبعد ما انتهى قابل صاحبه تيمبو يونج وطلب من تيمبو الدخول معاه في الغرفة التانية، لانه بعد ما بتخلص بيبقى عندك فرصة للاستعانة
غياب صديق. وبالفعل الاتنين دخلوا تاني اخطر غرفة في العالم، ومن الاول الاتنين مشوا في طريق غامض محتمل ان فيه افخاخ مميتة، وفجأة ظهر مقاتل مصنوع من الحديد في طريقهم. المقاتل ده اسمه جندران شاولين الخارق. الجندران ما بيتأثرش بأي ضربات، ومستحيل التغلب عليه إلا وانت ميت. ولما تشان وتيمبو بدأوا في مواجهة الجندران اتصدموا ان ضرباتهم ما بتأثرش فيه، لحد ما دخل عليهم جندران تاني. وفي اللحظة دي الاتنين كان هدفهم الهروب بأي طريقة، وعملوا هجوم ساحق عشان يفتحوا الطريق، ولكن للأسف فجأة دخل عليهم جندران تالت. الاتنين فقدوا الأمل وعرفوا إن دي هتكون نهايتهم. بس في جزء من الثانية تشان شاف الضوء النور الناقل لنهاية الغرفة، واستخدم حيلته وذكائه وهرب من الجندرانات التلاتة قبل ما يخلصوا عليه. ولما اتجه في طريق النور كان بيحاول يتحرك ببطء لان في افخاخ في كل مكان، وفعلا فخ خطير اصابه ونقله لطريق الذئاب الذهبية. الذئاب الذهبية تابعين للجندرانات وبيتميزوا في سرعتهم وخفة حركاتهم وضرباتهم المميتة، ولكن تشان استخدم فن قتال العنكبوت وخلص عليهم بسرعة صاروخية. وفي الاخر وصل لنهاية تاني اخطر غرفة في العالم، وقابل 3 من الذئاب الذهبية حيوه على نجاحه. وهنا تشان رجع لصديقه تيمبو لانه اتطحن بسبب الجندرانات التلاتة وجسمه اتكسر من الضرب، واخدوا لساحة التدريب عشان يتعالج. بعد كده بتنتقل بينا الاحداث للجنرال ليمون اللي قتل عائلة تشان لما كان صغير. ليمون سمع اخبار عن تقدم تشان واكتسابه لمهارات اسطورية، فقرر انه يبعت قاتل متخفي عشان يخلص عليه. وفعلا القاتل اقتحم المدرسة، ولكن اللي كان نايم في سرير تشان صديقه العزيز تيمبو. وفي اخر لحظة قبل ما يخلص على تيمبو كل اللي في المكان اكتشفوا بوجوده، فتشان اتدخل بسرعة البرق وخلص على القاتل في ثواني. بعد كده تشان كان قدامه هدف واحد بس عشان يدخل الغرفة الأخيرة، ودي هتكون أخطر غرفة في العالم، وهدفه إنه يقرأ ويدرس مكتبة شاولين اللي فيها أسرار عن الكونج فو تم جمعها على مر العصور القديمة. ولما تشان بدأ في القراية بعد ما كان بيخلص كان بيسيب وقت عشان يطبق كل اللي اتعلمه من الكتب، وبعد سنوات عديدة انتهى من جميع مكتبة شاولين بمساعدة صديقه العزيز تيمبو، وبقى عنده علم كبير جدا عن الكونج فو. وبكده المعلم الأكبر قال له دلوقتي انت جاهز لدخول الجحيم المميت، أخطر غرفة في العالم. بالفعل تشان دخلها، ومن الأول كان لونها أحمر جدا، وسوء الحظ الجندرانات التلاتة ظهروا اللي جسمهم مصنوع من الحديد وما بيتأثروش من الضرب. تشان أول ما شافهم خاف ومعرفش هيعمل ايه، أما الجندرانات مسكوه طحنوه كسروا عظمه ودمروه وعملوا عليه حفلة كأنه فار في المصيدة. ورغم كل ده إلا إن تشان شاف نقطة ضعف الجندرانات من خلال العلم اللي اكتسبه من الكتب، ومسك الجندرانات التلاتة المميتة أنهى عليهم تماما. وفي نفس الوقت صديقه تيمبو كان في تحدي قوة التحمل مع الذئب الذهبي، والذئب الذهبي كان معاه حديدة ضخمة نزل طحن بيها فيه، وتحدي تيمبو انه يستحمل الضرر ويقاوم لحد اخر نفس، وبالفعل قدر انه ينجح فيه وقابل صديقه تشان. وبكده الاتنين اخيرا وصلوا نهاية الغرفة، ولما اتحركوا فجأة قفل عليهم الباب، فتشان اخد وضعية الاستعداد ومسك الباب وبدأ في دفعه لفوق عشان يفتح، وفي الاخر قدر انه يعدي بسلام. ولكن تيمبو كان لازم يواجه الباب هو كمان، ولحسن الحظ قدر انه يعدي منه بسهولة. بعد كده الاتنين شافوا قرع نار وعرفوا انهم لازم يمسكوا القرع ده ويحركوه من مكانه عشان ينجحوا في
الاختبار، فتشان قرر انه لازم يضحي عشان ينجح، ومسك قرع النار بايديه الاتنين رغم حرارة النار الشديدة وحركه لبعيد. اما صديقه تيمبو اضطر انه يعمل زيه عشان يعدي، وفي الاخر الاتنين نجحوا في اختبار اخطر غرفة في العالم، وبكده يبقى اتخرجوا من مدرسة شاولين باعلى التقديرات. واول ما الاتنين خرجوا منها تشان كان هدفه الاول انه ينتقم من الجنرال ليمون اللي قتل عائلته لما كان صغير، واتجه مع صديقه تيمبو لقارب في البحر وصلهم للمدينة. وهناك لما الاتنين كانوا بيرتاحوا من السفر دخل عليهم بائع صيني، وفي نفس الوقت كان في بنت اسمها لي. البائع كان جاسوس عند الجنرال ليمون. فجأة أصاب تيمبو إصابة شديدة، وهنا البنت اللي كانت معاهم في المكان اللي اسمها لي طلعت خبيرة بالكونج فو ومسكت البائع ظبطته. وبالصدفة تيمبو اكتشف ان لي تبقى اخته الصغيرة، وفي اللحظة دي لي اخدت تيمبو وتشان عشان تضيفهم. وفي نفس الوقت ظهر يونج صديقهم لما كانوا في مدرسة شاولين. يونج سلم عليهم وكان في سعادة كبيرة. وبالليل لما الجميع كانوا نايمين مقاتل نينجا خفي اتسلل في سرية تامة لداخل البيت عشان يخلص عليهم تماما، ولكن لحسن الحظ تيمبو سمع صوته فاتحرك عليه بسرعة وبدأ في مواجهته. مقاتل النينجا ده اسلوبه في القتال كان زي اسلوب تيمبو بالظبط، ومن قوته وشراسته عرف يصيب تيمبو ليه. وهنا تشان ظهر زي الوحش ومسك النينجا ده طحنه ضرب، وفي الاخر لما شال القناع من عليه اكتشف انه يبقى صديقهم يونج. والجميع اتصدموا وحاولوا يعرفوا عن سبب خيانته ليهم، فقال لهم ان الجنرال هدد بقتل عائلته لو ما خلصش عليهم، وقبل ما يموت عرفهم مكان الجنرال عشان ينتقموا ليه. تاني يوم لما تيمبو ليه كانوا ماشيين شافوا في طريقهم واحد من رجالة الجنرال ليمون، فقطعوا عليه الطريق وهجموا عليه بشراسة. وهنا تشان اتدخل، ده غير ان الجنرال ليمون وصل بنفسه عشان يخلص عليهم. وبالفعل القتال النهائي بدأ بين الجنرال ليمون وجنوده وتلاميذ مدرسة شاولين تشان ويونج ولي. في الاول تيمبو وتشان عملوا اعصار هجومي فتاك خلى الجنرال يتراجع عشان يمسك بسيفه السحري. السيف ده سريع زي البرق وممكن يصيب اي حد، وللأسف تشان ضحى بنفسه عشان يواجه الجنرال وسيفه الخطير. وتيمبو ليه انهوا على الجنرال ليمون بدم بارد وخلصوا على كل رجالته. بعد كده الاتنين اخدوا تشان ورجعوه لمدرسة شاولين. وده ملخص الفيلم. اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة وشكرا.